شعيرة يفعلها النصارى والبوذية والهندوس وغيرهم من الوثنيين، يقومون بصناعة تمثال على هيئة أو على صورة الإله عندهم كما يزعمون، فيصنعون تمثال على هيئة المسيح أو العذراء عليهما السلام، أو البوذية أو الهندوسية يصنعون مثل هذه التماثيل ثم يحملونها على الأعناق من 4 جهات ويسيرون بها في الشوارع والطرقات، وهذا تعظيم للإله عندهم. نفس هذه الشعيرة أخذها الشيعة وصنعوها وزعموا أنها شعيرة حسينية. نشاهد أولا ماذا يفعل هؤلاء الوثنيون. نفس هذه الشعيرة من حمل هذا الإله على الكتف عياذا بالله الذي يزعمون أنه إله، فعله الشيعة. قاموا بصناعة تمثال على صورة الحسين وهو مقطوع الرأس لأنه قطع رأسه رضي الله عنه، ثم يحمل هذا التمثال من 4 جهات ويسيرون به في شوارع بغداد الأسير. يريد الشيعة إرجاع دعوة عمرو بن لحي الخزاعي الذي أدخل الأصنام إلى جزيرة العرب. يريد الشيعة عودة هذه الدعوة بدخول الأصنام إلى جزيرة العرب. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟